اتيري يا خويا، راك بطيت على بالك. شبيك؟ حتيري بينالتي؟ لا البليش la pression. الكابوس من ولاية دلل، الله غالب. واسي ليلو، عجباتك الدعوة هنا لا؟ silence وال calme، خيت الرطل، ماكش معول تخرج. la sécurité surtout شريف، أكد لي على ال sécurité، الأمان. وين حبيتني نروح؟ مليح، سما نقلعو plaque تاع شريف ونديرو plaque تاع اوتيل 5 étoiles، ومن تحت تحت رعاية دحو، شا قلت عليها؟ bonne idée، l'idée تاعك؟ ايه، خرج عليا منها. هيا la Grèce هاي. اصبر اصبر، انا نخرج بصح كش ما يصرالي برا نتوما responsables. قلت لك خرجوا خرجوا. تاخذ رايي شريف، ماسكيه هنا ما عندهم ما يدير في القهوة هذا. لا دخلت لي في خدمتي، خدم خدم في بلاصتي وصاي، قلت لك خرجوا خرجوا. خلاص ماشي قدام الناس تبدا تطير وكذا. Bien moi. واش راني قاعد ندير؟ ما عند اختي فوزيه سبقه وحليب خبز الزبدة سخون حاله. حميده حميده حميده، انا جيت نقول لك احرز روحك. واش كاين؟ غير خير. اكيد راه هنا وهذا الدراري يبقى يجي. واش راه نديرو؟ انا حرز روحك، راه يدور وقال لك راه منارفي وتعرفه هو غير يزعف يدير هكا يدير لنا المشاكل هنا. كامل منارفين وكامل مدبرسين. السلام عليكم. انا المهم حرز روحك وصاي، راني قلت لك ها حرز روحك. بلاين. لا يا صاحبي انا خابط لك كات. ولي كات. انتوما ما تخافوش. علاه نخافوا؟ تعجبوني. هادي شكون هو رابح؟ حنايا ديزنا. شبيك فيبريك هنيطه؟ قلت لي ما تخافوش. ماشي يا خو، لا لا صباعي يدير في la pression، قديري قديري 80 بريسي شوية. شابه قهوة. دوك يجي ال serveur يسربي لك. انا نعرف واحد الراجل ما يدورش في كلمته. ها يا ماما انت مهبول، تعرف كان يخاف les hommes. انا ما نمرق حتى واحد، ما نخاف حتى واحد. هاي الهضرة، روح سربي له دوكا ولا زاد معك في الهضرة رانا هنا يا صاحبي. ها خسر. ها زيد معك نص دوزه قهوة. روح عيش، روح انت وقت روح. واش صاحبنا؟ واش كاين؟ انت هو ال serveur. انا هو ال serveur، ما عملتلكش عينك باقي؟ واش بها الشابة ما حبش تسربي لي؟ شابه كيفاه؟ صاحبي قهوة هادي تاعي وانا هو ال serveur، ما عجبكش الحال بابي خرج 7 ياك. الباب يخرج زوج، انا وانت، هيا تخرجها لي راس راس. بي يا خو راك بايت. شنو هذا؟ ما كان لا triche هي حسب la partie. يلا واش صرا؟ كان يطم او حسب روحو سبع. ما تقلقش روحك كانيطه شريكي، دوك نهبطوا la gare entraînement professionnel شريكي. ما تنساش غدوه في la place. قلت لك بلي sérieux يا خو، قلت لك بلي sérieux. ما تقلقش روحك. ودركا كيفاش راح دير؟ انا تاخذ رايي غير تخبى ولا ما باش تروح دير في روحك، parce que هذا حيقتلك وحنا نتحوك في الصالون. تما تخمو كاع على الصالون، ما تخموش كاع على كانيطه. قلت لكم اللي ما تحبونيش كاع يديك. Ah bon ما لعب puisque هكذا درتها بيديك حلها بفمك، وما تنساش الكيسان راهم يستناو فيك. اوا مدام دركا عنده entraînement. راك واجد؟ Leçon numéro 1، لازم دايما دير confiance في الحديد. واه يا عمي ابراهيم، على بالك يوم على الكيد هذا واحد ماهوش ضامن روحه. شكون شاف؟ بالك يقتلني انا، بالك يقول لك انت. الكيد ما يقتلش من ولا يقتل غير اللي يظلم، وهذا ما كان. بدبر واش دخلك انت؟ واش الدوزان؟ يلا يا وكيفاه؟ على بالك راك قتلت 999 واحد تقول لي ما يدير والو. حنايا يقتل غير 10 برك، هاو جاب لنا مصروف العام 10. ما ظنيتش، وبالك هو اللي يموت. عمرك تا فهم روحك. ها هيا برا، هيا ادخل. واش الدوزان قلت لك؟ يلا. مع الكيد هذا وقيلا رايحة تحكم. خليطه هدا ريفولت فيرت. قالت لك حبه ربع. والله ما خسارة في صاحبي. دير عليه ارى سلاح لهنا هنا يدك. تخيل انا لا بلا قلبك لا بركة دوك يطرطق لك كيبوت. جيبه هنا انا هذا يا خو تاع كابوس واحد. يعني ما كانش واحد تعلمه يا خو، نضربوه لعينه يخسر officiel. انا على بالي يا خو. تبعني تبعني تبعني. Très simple. Charger viser. يما دير هذا عليه مانيش غالط. ليك راك شغل ال shooter على بالك وليت فيسي. عندي concurrence شابه. كاليطا راك حاب تلحق هذا ال niveau. اكبر ريفولت فيرت. اضرب نفسه نعم يا زوج يدين زوج يدين زوج يدين زوج يدين. اغلق la gauche. La droite. قلت لك la gauche. La droite. قلت لك la gauche. La droite شكون اللي décidé؟ كانيطا باينة بايه. غلق نص عين برك و viser صافي. تنفس غير بالعقل غير بالعقل غير بالعقل غير بالعقل. كنت يا حسن يا حسن وش بيك؟ مصباح حنا نفهمو فيك باللي كي تكون راح تيري لازم concentration، ça demande la concentration. ديرها bien بين عينيك. اغلق لي la gauche هي لك القرعة اضرب direct. يا واش ديك كاريطه دير السكر؟ هاي لك القرعة لا تيري عليا يا صاحبي. اسمع زيد جيبني عند دراري صغير هذايا دخل عليا نقاجي وكاع راس الحلال هنا جايب لي تا دراري نضربو فيهم. اوا يا خو انا راح يتعيط لي بقى ياخذ فيها فين ميكتاك ونجي يا اخي يا خو. اروح تعب بالك تالي تحكم وقيله. انت دنيت. Assumer les connaissances. هكا سلاح. وشنو هذا؟ وين كنت؟ عيشة وين كنت؟ كنت هنايا ريكا. Ça va؟ من ça va يا عيشة تقعدي بيا الضوء كاع يحكي على كان طبي اللي حيموت العشية. ودوكا وين كنت؟ كنت مع علي وبحدب كنا تحت. واش كنتو ديروا؟ كانوا يعلموا فيا. كاش ما تعلمت؟ قعدي بيا كان يطلع كاع ما يتعلم بالبيا للعين. هيا مهبولة هادي. عيشة عيشة هاك بعتها لك الكيد، قال لك عمريها لي غدوة إن شاء الله روحي تشوفي ال serveur تاعكم يتنقتل الشابة. قالها لك هكذا؟ قتلوني عليا، قتلوني يا خو entraînement. واش راك داير هنا؟ راني نخدم لالا، واش راني ندير؟ روح تريح، غدوه عندك voyage كبير. تما لالا انت تانيك معاهم. لالا حبيت نقول لك اعطيني acompte parce que غدوه نهار كبير وانا مكرشه كي تعرفي. لالا خلاص والو والو، حبيني كاع نخسر، ما عندوش بلي كان ما يتشوفش. خليهم خليهم. إذا رح نقعد على روحي غدوة نهار كبير. يا واش يا بنتي، عندك نص ساعة وانتي تحوسي، كاش ما خصك ولا؟ كل ما جيت نعرفك نقول هذه تاع les impôts. عمي العربي نسحق دواء يقتل الفيران. وانا ما عنديش دواء اللي يقتل الفيران. شوفي magasin انا ما عنديش. لا دواء يقتل الحشرات. يقولي عندكم الحشرات بزاف. لا هنا رانا. ها عندك؟ شوفي عندي واحد الدواء ضربه بضربه، هو بالذات. هروحي. حاولي الدواء ضربه بضربه. يعطيك الصحة بنتي، صحيتي صحيتي. روح عند اختي فوزيه، شبقى وحليب بخبز الزبدة. ما تنساش جيب معاك الكاجوز حشيه كي تجي. الريقات هذه ماشي la colonie. هذه يا خويا كانيطا، اي كاع نروحوا ليها، ها دنيا موت موت. شوف الصندوق تاعك راه مريقل على الاخر، تلاقاو الفوق ان شاء الله. خلاص يا خو، انا يتلاقى بيا يقول لي حتموت، حتموت، انا بالي بلي حنموت، c'est bon. روح روح روح. اي كانيطا وليدي. عمي العربي انت رايح حاول ديها معاك. سمعنا كي كنت حي ما عطيتوني والو، كي حنموت دوكا كنت عطيتوني في العفايس. معليش عمي العربي دي تاع شيكولا، ما عندكش فين noix de cajou؟ لا لا هذا اللي عندي برك. نديها وخلاص حبيت نديها. مسكين والله، كان راجل ويز، كان راجل هو بالذات. راك واجد؟ مازال شوية. اما لا راح اخليك انت تيري الاول. هو تاخذها غير بدا نتايا. انا الميزي على الكيد. انا ثاني الكيد. باين. كيفاش باينة وانت اللي entraîné ت كانيطا؟ انا entraîné ت قسميشت شوية. قسميشت شوية؟ يبقى انا نقول لك بلا حيشد بزاف وهو لا حيربح، c'est bon. نميزي كلش على كانيطا. OK. شنو هذا؟ كانيطا اني معاك، اني معاك، ما تخافش، اني معاك كانيطا. ما تقعديش فيا، ما تقعديش فيا عيشه، وحيد هنا مشاني معاك ملاك. ني حاصل انا قاعدتك. ربحت ماشي دراهمك هاي ميزي. دقيقة دقيقة، ما تلفهاليش ما تلفهالي، نحسب 200,000 تاع عمي العربي، 1 2 3 4 5 6 7 200,000. عرفت طفلة غير كيما نسيت ما قلتلكش عليك اللي كان يعرض على الصالون. تم هذيك هي ميزي ب5، 1 2 3 4 5. هذا le كيس. زيد واحدة سير يربح. ودي ما فيهاش والله ما فيها. وش بيك ميزيت ب100 يا صاحبي؟ من صباح حتى تيجي تحسبك راح تميزي بكلوه يا صاحبي. هيا الكيس. Yeah. يا هاني حي. يا ربحتو هذا عيشة. عيشة ربحتي كنت مو عيشة. دراهمي دراهمي. سما كان تمام. يا ماما وياي قلت لكم بلي نربح، قلت لكم بلي نربح، قلت لكم بلي نربح. عيشة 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 écoutez-moi عيشة عيشة ما مات.